السلام عليكم اخواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع غاية وملاح. انا ça va الحمد لله. مرحبا بكم في فيديو جديد ونقول لكم صحة عيدكم، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله نتوما ووليداتكم واهل تاعكم، واللي ما عايدش اختي ما تزعفيش، مادام مازال ربي يطول في عمرك ان شاء الله وتعيدي وتفرحي. انا ما عيدتش، عيدت عند عجوزتي الحمد لله. المهم كي عيدوا والديا وعيدت عجوزتي، هذا هو الصح. هنايا درت الحلويات تاع العيد، شوفوا درتهم على الحشيه اللي لي وصفات خفاف غادي ديروهم بالخف. شوفوا انا الاول درت مشوك، عندي 250 غرام مارغرين، ودرت لهم حبه بيض كاملة وحده صفار، والبياض دسيته باش نرمد به صاي الشيرات، وعندي زوج مغارف سكر glacé غادي نغربلوه. انا كاع الصوالح اللي نديرهم نغربلهم. وتاني غادي نزيد ال vanille ونزيد الكاوكاو. انا هنا المشوك تاعي غادي ندير فيه الكاوكاو واحد ال goût بزاف بنين. الا عندك هكا زيادة، ولا انا درت غير هكا ربع فايت شوية ربع، كان عندي شوية quantité مليحة درت. واول مرة ندير مشوك في داري. انا الكاطو اللي نديره toujours نديرها عند ماما، هي اللي ديرة لي، ce qui fait خطرتي الاولى اللي نديرها في داري، والحمد لله نجح لي عليها. شاركتكم الوصفة هذه، الوصفة تاع ماما. الامانة شفت بزاف وصفات للطباخين الكبار وكاع كانوا دايرين فيها 4 بيض 3، انا درت زوج حبات قلت لكم، والحبة الزوجة درت منها غير الصفار، وجاني شنقول لكم طري روعه مع هذيك القرمشه تاع الكاوكاو من الفوق، حاجة بزاف بنينه. نتعلموا من بعضياتنا، c'est normal. وشوفوا راني نخلط فيه، وما تنساوش غير قرصة ملح تاني ديروه معاه. هنايا ما يحتاج لا batteur لا والو، غير بيديك وتميلونجي. شواله المارغرين خليها على برا، ما ديريهاش في جيدان. تاني البيض هادو هما، والسكر glacé بالخف غادي يذوب غير بحرارة تاع اليد، غادي يتخلط كلشي ويذوب. هنايا غادي نديرو الفرينة، تبعوا معايا الفرينة شحال درت. هنا درت كاس معمر، وغادي ندير نص sachet تاع خميره الحلويات، مغرفه صغيرة، sinon نديرو غير نصها. ونغربلو كل شيء. الخميره يستحسن ديروها مع الفرينة، كي تبغوا ديروا الفرينة ديروا الخميره، وكما قلت لكم كل شيء غربلوه، صدقوني غادي تجيكم هكا مهويه وخفيفة، ما تجيكمش هكا مكوره وكاع، عن تجربه. وشوفوا كي راني نلم فيها، ما تعجنوها ما والو، غير لموا العجينة طموها وصاي، وما تيبسوهاش تاني، خلوها شوية هكا في يدكم مطريه، parce que درنا فيها الكاوكاو، والكاوكاو غادي نشفها، وزيدو غادي نرمدوها في البيض والكاوكاو باش ما تنشفلكمش وتجيكم قاصحة. هنايا درت الكاس الزاوج باش نسهلها لكم، جاني زوج كيسان وربع. تما الكاس الاول ضفته كاع الزاوج، والثالث بديت ندير غير بشوية، ما تكتروش باش ماشي العجينة كاع هكا تقساح لكم وتغسل لكم. المشوك يجي مواتي، يجي بين هكا القرمشه وبين هكا الطراوه. وزوج مغارف سكر glacé كافيين. اللي كيما قلت لكم انا شفت بزاف وصفات، سمحوا لي على الحس تاع برا، راني ندير مونتاج في النهار. شفت بزاف وصفات، كاين اللي يدير لك كاس، كاين زوج مغارف يكفوا مع تاني مين يطيب غادي نزيد له مغرف معمره تاع عسل، هذيك هي ce qui fait كاع ينجموا ياكلوا. كاين اللي ما يبغيش الحلاوة بزاف، كاين اللي يبغي حلاوة، كاع غادي يعجبهم وياكلوا، باش تضمنوا كاع غادي يساعدهم. وشوفوا كي راني نلم فيه. هنايا جاني 2 كيسان وربع. هنا صاي كي تبدا تلم لكم حطوها فوق الطابله من الاحسن باش تلموها غاية. قولوا لي خواتاتي كيف فوتوا العيد تاعكم، ذبحتوا ما ذبحتوش؟ انا قلت لكم خدمت غير ال gâteau c'est tout، ذبحت عند عجوزتي والحمد لله. انا بروحي شيخي من قبل قال لي تعيدي عندي. شوفوا كي راني ندير بيدي باش نتيستي. صاي كي من قامت تفتش وتتلاين في اليد هذيك هي، نحبس لها الفرينة ما نزيد لهاش، ونديرها في sachet بلا ما نوجد صوالحي وكاع، تكون هي ريحت ماشي تمتم نخدم بها، نخليها هكا même pas 5 دقائق هكا ولا ونعاود نولي لها. نديرها في sachet، نقي بلاصتي. غادي نوجد هذاك الغرفيه اللي درت فيها البياض البيض، وثاني طبسي فيه الكاوكاو. الكاوكاو ما غاديش ندشه مليح، هنا نكون في الفرينة شحال بقاتلي. خدمت تما الكاس الثالث قلعت منها غير ربع. تاني الكاوكاو الفوقاني اللي ديروه ما تدشوش بزاف، ما ديروش رطب، ديروه هكا يقعد هكا شوية باين، sinon ديروه effilé. كاوكاو effilé تاني تجي بزاف بنينه، même الشكل يجي فيها مليح. هنا نقسموهم كريات، كل كريه ندير فيها 30، غادي تجيكم 27 حبه. غير عاودوا عقلوا معايا خواتاتي، 250 غرام مارغرين يعني نص رطل مع حبه بيض كاملة وصفار، تجيكم 27 حبه. وانتوما الا بغيتو كمية اكثر غير ضعفوا المقادير. هذه هي. الاولى نكورهم كاع نديرهم كما قلت لكم 30، نكورهم نوجدهم في هكا plat ولا سني، ومن بعد نبدا نرمد وندير في الكاوكاو directement، نديرهم في les كيسات وما يطيبوا في les كيسات. على بالي بلي المشوك هو اصلا من حلويات التقليدية، بصح شوالا راهم هادوك اللي التقليديين، الحلويات التقليدية عاودت ولات كشو راهي tendance دروك. وتاني راني غير نعاود نوري بالك، كاينه وحده عادة جديدة، صغيرة في l'âge عادة تبغي تتعلم تشوف الطريقة هذه. راكم تشوفوا الشكل تاعها كي راه كي شغل عشوائي، علاه سماوها مشوك. ما تجيش كيما نقولوا كوريه، كيما نقولوا niveau واحد، ولا تجي مبربشه. كيما قلت لكم الكاوكاو ما تطحنوش كاع، خلوه شوية مرفود باش يقعد باين من الفوق، وما طيبوهش وما تقلوهش، ديروه خضر كيما راه، طحنوه وخدموه به، parce que غادي نطيبوا الكاطو وغادي يحمر، هو غادي يحمر مع الكاطو. الا درناه محمر وعنده هذاك la couleur تاع برونز، غادي كي يطيب لنا الكاطو غادي يحرق. وشوفوا الكاطو تاعي كي نخليه doré، نعسه مليح، غادي نطيبه في les كيسات. les كيسات يديروها كي نحرقوا من تحت نعسهم، ما نخليش ينحرق بزاف. ومن الفوق تاني نشعل عليه من الفوق باش يحمر ويدي اللون، وما نكترلهش تاني. يقد ما نشوف صاي دا la couleur تاع برونز نحبس عليه باش تاني ما يجينيش قاصح. كي تكتروا الطياب الحياة تجي قاصحة. ونعسلو ونديرو مغرف عسل. هنا نروحو للوصفه الثانية تاع البقلاوه التركية، اسهل ما يكون. درتها على وقفه. هنايا الكاوكاو اللي كان باقي لي قليته ودرتها في hachoir، طحنته، زدت له 2 مغارف سكر عادي، هذاك السكر تاع بلوريات، ودرت له شوية قرفه باش نكهها، صدقوني يجي واحد ال goût بزاف بنين. ونزيد لها 3 مغارف هكا مازهر. ونخلطهم ونزيد لهم تاني مغرف ولا 2 سمن ونخلطهم. شوالا ما تخلوهاش عجينه ولا كيما نقولوا تشارك ولا لا، خلوها كيما مزربعه كيما الطعام هكا من تشربوه الماء. وتبغوا تفوروه هكا مزربع. شوفوا الطريقة كيفاش، ما ديروهاش عجينه parce que كي تلموها بزاف وديروها كي شغل كي العجينة اللي من الداخل كي غادي طيب غادي توليكم حجره، كي تعضوا هذيك البقلاوه تاعكم تجيكم يابسة. شوفوا كي درت له وخلطي وصاي. هذه هي المقادير مضبوطة. الكمية تاع الكاوكاو مانيش شافيه غاية، parce que كيما قلت لكم انا خدمت بالاولى بالتشارك واللي بقى لي كاع رحت قليته. انا دايرة في حسابي غادي نخدم البقلاوه تاعي على حساب الكاوكاو، وين ما كمل الكاوكاو هذيك هي نحبس. وهنايا الاوراق تاع la pâte à filo نشمخها غاية بالسمن. البنات ديروا السمن، هذه الوصفة تحتاج للسمن باش تجيكم مقرمشه وبنينه. يلق لها السمن، ماشي مارغرين وماشي زبدة. وهنا نقعد نحط نزربع في الكاوكاو تاعي، شفتو كي راه مزربع، وندير في الاطراف ون rouler. غادي ندير هذا تاع ال four تاني pratique، تنجمو تاني الا عندكم لوحة هكا مطرق تاع اللوح تاني اي حاجة، المهم ترولو بها باش تساعدكم باش ترفدوه كاع. وشوفوا كي راني ن rouler مانيش نزير. La pâte à filo للمبتدئين وين تلقاوها كاع، تلقاوها في ال supérette ولا في الفريغو، هي تنباع في الفريغو، انتي تخليها تديكونجلا وتخدمي بها. الا بقات لك تاني عاودي غير كيما هاك ولويها كيما لقيتيها وعاودي ديها في الفريغو في congélateur وعاودي خدمي بها. هنا السني تدهنوه مسبقا بالسمن. وشوفوا كي حطيت الحبة تاعي الاولى نكمشها ونحطها، الشكل تاعها هو يجي مكمش. كي تدهنوا سني دهنوه مرة واحدة. انا الاولى من حطيت الحبة تاعي ما كنتش دهنتها، من بعد دهنته، دهنوه غير خطره وصاي. شوفوا هنايا راني نلوي الحبة تاعي غير طرف ونزربع عليها هكا الكاوكاو. شفتوا الكاوكاو كي راه يتزربع، ونلوي الحبة تاعي. حاجة ساهله وفي وقفه ديريها. صدقوني انا في ليلة الوقفة باه عاد درت هذا الكاطو وجاني حاجة ساهله ما تعبتش فيه كاع. وبغيت نذكر اخواتي ولا كاين اللي عندها هذه الوصفة تاع البقلاوه وسياتها، ولا كاين اللي تبحالها. انا وحده من الناس من بغيت ندير الكاطو تاع العيد ولا بحرت لي شا ندير، شا هو النوع اللي نديره منه. ومن بعد قلت ما نكلفش على روحي هذوك الشوكولا وهاد الصوالح، ولا ندير حاجة simple ومنا وهذيك هي. ce qui fait هنايا شريت غير الكاوكاو وصاي ولا pâte à filo، هذا ما كان. وشوفوا قبل ما نديره لل four نقسم الحبات تاوعي، وجاتني 27 حبه كيما المشوك. شوفوا كي طرفتها نطرفها حبات هكا صغار باش تجي هكا في 3 لقمات هكا، تجي صغيرة تجي مليحة. ومن بعد تاني ندهنها من الفوق غير بشوية تاع سمن وندخلوه يطيب. نديرو له نار من تحت شوالا عسوه البنات. صح من تحت شوية يدي ما يديش وقت بزاف mais quand même، بصح الفوق غادي غير تشعلو من الفوق يا ربي 5 دقائق، كي نقولو 5 دقائق شيرات 5 دقائق. ce qui fait كي تشعلو عليه من الفوق يليق تقعدوا عند ال cuisinière ولا حدا الكوشة تاعكم، ليق تقعدوا هاك مقابلينه parce que يدير هاك يحمر. وشوفوا كي حمرته quand même شوية غاية، على باش كي ندير العسل تاعي ما يطراليش، كي يكون هكا محمر شوية فايت شوية doré ما يطرالكمش. وهادو هما الحبات تاوعي، هادو هنايا راني مديت منهم انا، غير خرجت بديت نمد لحماتي هي الاولى، ومن بعد مديت العجوزتي تاني حقها، قلت باش صبيحة العيد الصباح يتقهووا به. شوفوا باش زينت البقلاوه تاعي ب feuille d'or شوية من الورد كان عندي، ولا مشوك تاعي تاني درت له هاد les cerises من الفوق. والحمد لله حمدا كثيرا مباركا فيه. وصحة عيدكم.